سلام سلام. اليوم غادي نشوفوا الفلفله معمره بجوج طرق. ديروا الفلفله تشوى. اما بالنسبة للعماره غادي نديروا فيها البصله، الخيزو، القرعة، الملحة والبزار، الربيع 2 معالق، 2 معالق ديال السوجه، وواحد شوية ديال الكفتة شحال ما كان عندكم. في هذه الاثناء كنكونوا فزقنا واحد شوية ديال ال vermicelle chinoise، وهنايا راه درت واحد نص ضامه ديال البنه، وهذه راها اختياريه. وهنايا بالنسبة للشعريه شينواز راه كنكون طحنتها في ال blender باش تجيني صغيرة وما تديرونجينيش في الفلفله. ومن بعد ما طاب كلشي زدت خيزو خضر بقى هكاك، يعني باش يعطي داك ال croquant يبقى كيدق في هذيك العماره. ضفت عليها بيضه، ومع ديك الخيزو كنت ضفت شوية د الربيع باش يبقى داك المذاق ديالو غالب. غنعمر هكا الفلفله باحجامها، هذه حجم كبير وهنايا احجام صغيره. وهنايا غناخذ واحد زليفه صغيرة ولا اي ramequin عندكم، وغادي ديروا بحال هكا الفلفله اللي غتكونوا نقيتو اللي كنا شوينا، يعني نقيوها ونخالفوها بحال هكا باش تجينا على اساس دائريه. نعمروا بالعماره ديالنا ونسدو، نحكموا الاغلاق ديالها بال film alimentaire باش تزيد تعطينا داك الشكل الدائري. هانتوما غادي تشوفوا le résultat، كتجي غزاله فنه شهوة منها. ودايوغ الحمراء صدقات لي احسن من الخضراء، لان الخضراء كنت خديتها شوية غليظة، وهي خاص الفلفله تكون من دوك الرقيقين ماشي المهبرين. ضيفوا عليها الفرماج ودخلوها الفران. و like like like.